سالبه. دونك الالكترون كيفقد لينا لينيرجي اي دونك كتبان كتكون هاد لينيرجي هادي نيجاتيف. داكوغ سي بور سيت ريزون هنا بغيتكم تضبطوا معايا لا تيرمينولوجي ولا لا تيرمينولوجي. هاد العمليه هادي داكوغ لو باساج من ان نيفو سوبيريور لان نيفو انفيريور شنو كتسمى؟ كيتسمى باللي ميسيون. ليميسيون اوكي تحرير. الكترون يحرر الطاقه دونك سي ليميسيون من لو فيرب اماتر. دابا ندوزو للحاله الثانيه. سيبوزون اسيدي الالكترون كان في النيفو واحد و بغا يطلع النيفو وطلع للجوج. يلا الشباب بينوا لي دابا واش فهمتوا ولا ما فهمتوش. يلا فازي يلا لا رياكسيون ديالكم يلا. دونك دلتا او شحال تساوي؟ وي شحال تساوي دلتا او؟ شكون هي ليطا فينال في هذه الحاله وشكون هي ليطا انيسيال؟ تري بيان ليطا فينال سي توجور هي البلاصه اللي كيكون فيها السهم، المرحله النهائيه ديالو. تري بيان دونك سي او 2 وي. شكون هي ليطا انيسيال في هذه الحاله هذه؟ تري بيان سي ان ايغال 1. دونك دلتا او شحال كتساوي لينا يا شباب؟ E2 moins E1. Très bien. Alors كيفاش غيكون لو سيني ديال دلتا او؟ نفس الديمونستراسيون. شكون اللي كبير عندنا في هذه الحاله؟ في الحاله الثانيه on a E2 est supérieur à E1. Cela veut dire que la différence E2 moins E1 كيفاش غتكون الاشاره ديالها؟ تكون بوزيتيف. Voilà. Et c'est pour cette raison delta E de l'absorption toujours كتكون بوزيتيف. هنا نطرح واحد السؤال، سؤال جد مهم. الالكترون اللي كيكون هنا ما الذي يدفعه الى الانتقال الى مستوى اخر؟ مثلا انت كنتي في واحد النيفو هابط، واحد المستوى معيشي فقير، شكون اللي كيخليك تفكر انك تكون غني وانك دير بلاصتك وانك تستقر ماديا؟ شكون سي لينيرجي بيان سور. فهمتي؟ واحد الحرقه كتكون فيك لداخل. دونك سي بور سيت ريزون الالكترون حتى هو باش انه يطلع لواحد المستوى خصو واحد الطاقه. شي مره كنقول لك نوض تقرا ما كتبغيش، خصني نغوت عليك، خصني نعطيك واحد لينيرجي ولا خصني نعطيك واحد لا موتيفاسيون. اوكي دونك خص شي حاجه اللي تدفعني، شي حاجه اللي تاكسيتيني باش نطلع لواحد النيفو سوبيريور. بيان سور شكون هي هاد الحاجه في الحاله ديال الالكترون ديالنا؟ سي تو سامبلومون لا لوميير. اوكي وانا كتسالوا الشباب مناش كيجينا الضوء؟ شنو هو الضوء؟ تو سامبلومون ملي كان الضوء اللي راك مضوي به دابا شنو هو تو سامبلومون الكترونات كينتقلوا من واحد المستويات كبيره لمستويات صغيره. اوكي داك الانتقال ديما الضوء سي تو سامبلومون هو الالكترون اللي كينتقل من واحد المستوى كبير لمستوى صغير. هذا الانتقال هذا هو اللي كيعطينا سيدي، هو اللي كيعطينا شنو؟ هو اللي كيعطينا لا لوميير ذا لايت. اوكي دونك بحال الالكترون كيعيا كيبدا يلهس، انت كتعيا كدير كتحرر CO2. الالكترون فاش كيبدا يعيا كيبدا يحرر لينا شنو؟ يحرر لينا الضوء. دونك الا ها انت خديتي معايا واحد المعلومه جديده، الا كانت جديده بيان سور الا ما كنتيش عارفها، الضوء اللي سولك شنو هو الضوء، قول له الالكترون ملي كيكون كيدور في واحد المستوى وكيهبط لمستوى اخر فاذا به يحرر لنا الضوء. تري بيان. الوغ دابا شرحنا شيماتيكمون شنو المعنى ديال ليميسيون، شنو نقدروا نديروا واحد الريزومي خفيف ظريف، واحد الريزومي زوين غادي يعجبكم. الشباب اللي كيسولوني واش غادي نخلي هذا اللايف هذا، الجواب بيان سور هو نو. علاش ما غاديش نخليه؟ لان حنا المغاربه، حنا الانسان اون جينيرال، الا عرفنا ان واحد الحاجه مثلا راه كاينه فرصه اخرى، لو كان عباد الله كيعرفوا ان يفوتوا من التران يجي تران اخر، ما عمرو ما يركبوا في داك التران وما عمر التران غادي يتحرك. دونك شكون اللي كيخليك انك تجي في الوقت ملي غادي تسمع التران يقلع مثلا مع 7 الصباح؟ هو انك كتعرف الا مشى فاتكم القطار، ما غاديش يعاود
ما غاديش يعاود يرجع. دونك الا درتو في بالكم انني غادي نخلي هذا الفيديو غادي تقولوا خلي حتى الغدا حتى لبعدو حتى السيمانه الجايه الشهر الجاي العام الجاي، فوالا وهكا ما عمرنا غادي نقراو. دونك شتي اللايف دابا هبط الورقه وستيلو ديريكتومون وهبط قرا على راسك. الوغ ريزومي، كنهضروا على دلتا او. دلتا او عندها جوج حالات بحال داك دلتا ديال الماط ديال المعادله من الدرجه الثانيه. دونك دلتا او تقدر تكون بوزيتيف كيما تقدر تكون نيجاتيف. شكون بوزيتيف سي سكون ابل، هذه ما شرحتهاش الشباب، كان عليا نورمالمون نشرحها هنايا حيت كنا هضرنا على ليميسيون ياك. الحاله الثانيه حاله الصعود سي لابسوربسيون. كيفاش انا نعرف واش ابسوربسيون ولا ايميسيون؟ سي تو سامبلومون ندرس لو سيني الاشاره ديال دلتا او. دونك فاش كتكون دلتا او بوزيتيف سي سكون ابل لابسوربسيون. لابسوربسيون هي العكس ديال ليميسيون، امتصاص الطاقه ولا اكتساب الطاقه. اوكي. دلتا او كتكون نيجاتيف سي سكون ابل لي ليميسيون. اوكي، هذا هو الريزومي خفيف ظريف ديالي. اوكي. الوغ شنو غادي نديرو دابا؟ maintenant nous allons passer à autre chose. غادي نحاولوا نهضروا على لو بوستولا l'hypothèse de بور. شنو هي لو بوستولا؟ شنو هو الطرح الجديد اللي جاب لينا بور؟ يلا من خلال هادشي اللي قرينا دابا جاب لنا هو واحد لا نوسيون دو ان. بوستولا دو بور. دونك شنو هي لو بوستولا دو بور، ولا شنو هو الطرح اللي جابوا لينا مسيو بور؟ بور دخل لينا الجديد ديالو هو ان. اوكي، وهذا الان هذا سي ان اونتي بوزيتيف نون نول، هذا الصحيح طبيعي غير منعدم. دونك 1 2 الخوتي الا شتوني كنشرح بالعربيه وفرونسي راني داير في بالي انه كاين اللي عنده باك عربيه، دونك خصني ناخذو حتى هو بعين الاعتبار ما يضيعش مسكين، ما يجيش ويلقى اللغه الفرنسيه اوبستاكل. علاش ندير لي ديك اللعبه ديال تحدث بالفرنسيه حتى اراك، ولا ما كتفهمش الفرنسي يعطيني اتساع؟ نو خوتنا حنا تا انا شديت انا في ياماتي باك 2009 ما كانش عندنا فرنسي، كان باك عربيه، ما كانش شي حاجه سميتها باك فرنسي. دونك انا داير بعين الاعتبار انه كاين اللي متبعني وعنده حتى هو باك مسكين باك عربيه، ودابا كنصح الا عندك شي خوك صغير قول لي دير باك فرنسي باش ما يعانيش في لافاك. وي الحمد لله نتوما كتشوفوا انا باك عربيه ولقيت ديفيكولتي في بريمير اني ديالي، ولكن الحمد لله تجاوزتها وانت نتوما ان شاء الله غادي تجاوزوها. فوالا دونك 1 2 3 4 etc. فوالا تري بيان. دونك سي ان اونتي بوزيتيف نون نول، ردوا البال. مخالف ما عمرو غادي يساوي لك الصفر. بوزيتيف يعني كبر من ما عمرك كتلقى فيه موان، عمرك كتلقى فيه الفاصله، ما يمكنش تلقى مثلا 1,5 امبوسيبل. تقدر تلقى فيه مثلا 2,005 هي غادي تقول له 2. تقدر تلقى ان كتساوي مثلا 3,99 اللي هي تقريبا 4. يعني واخا تكون ماشي مشكل تكون فيه الفاصله، ولكن يكون قريب العدد الصحيح الطبيعي. دونك شنو قال لنا مسيو بور؟ قال لنا اسيدي انه لو مومون سينيتيك، لو مومون cinétique et oui, un astromètre, le terme très intéressant, est quantifié. Le moment cinétique est quantifié. Quantifié, j'ai une quantité. Donc, c'est quantité n, ok? Donc, le moment cinétique est quantifié. Je nous sens quantifié. C'est tout simplement il y a le n. Il dépend d'un entier positif non nul qui est égal à n. Donc شنو كنقصدوا بلو مومون سينيتيك؟ انا معليش ندير لكم الشرح ديال الفقيه. شنو هو؟ قالوا سولوا الفقيه قالوا له شنو هي شرح لينا الم نشرح لك صدرك. قال له شرح لي الم نشرح لك صدرك، هي صدرك، وضرب ليه على صدرو. قال له صدرك، قال له الم نشرح لك صدرك، هي صدرك الم نشرحو. ما بغيتش ندير لكم ديك لو مومون سينيتيك. هي هكا كيجيني اللي تسولوا شنو هو لو مومون يقول لك العزم القطبي اي ابخي، ولا يقول لك العزم الحركي اي ابخي. انا عرفتو العزم الحركي. باش ندير لكم هذا الشرح هذا
بالتالي هاد